السلام عليكم البنات، نتمنى كلشي يكون بخير ومبروك عواشركم بالصحة والرباح. جبت لكم هاد المبره هادي، شي حاجة زوينة كريستال، شي حاجة مخيرة واثمنه جد مناسبة. هادي كدير 130 درهم وعندنا كنبيعها 120 درهم. 120 درهم شي حاجة زوينة، وفي المحلات الاخرين راه كتباع 130 درهم 150 درهم. فيه هاد اللوينات هادو، فيه هاد البيج كريمي، وفيه هاد ال gris noisette سماوي زوين، وفيه هاد ال brique، هاد اللون ديال ال brique. الخياطة راه كتجي على هاد الشكل، واما كديريها نص نص ولا كديريها كلها زواقه. وكاين هاد البروكار هذا حتى هو زوين، 3D شي حاجة زوينة، كيدير 90 درهم، شي حاجة زوينة. وكاين هاد المطروز، هاد المطروز حتى هو كيدير 220 درهم. اللي بغى شي حاجة واللي بغى الخياطة مرحبا، توصل لجميع المدن، اي مدينة كنصيفطوا لها داخل المغرب وخارج المغرب. هاد المطروز فيه هاد اللوينات هادو، شي حاجة زوينة. ويلا خارج هاد المطروز، اللي بغى شي تفريشه مرحبا، اللي باغي الثوب نصوبو نصيفطو ليه. فيهم هاد اللوينات هادو. كاين هاد الزواقات اللي ندير هاد المطروز، هاد الترابي، وفي هاد اللون هذا. اللونات كلهم زوينين، واللي عجبته شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب. اللي بغى الخياطة نخيطها ليه، الخياطة هي راه اثمنه مناسبة. كنتواجدوا في المسيرة، اللي بغى شي حاجة بالنسبة للناس ديال كازا كنتواجدوا في المسيرة. هادو كيديروا 220 درهم. اللي بغى شي حاجة نوصلوها ليه حتى للدار، واللي داخل اللي خارج كازا راه كنديروا الارسال لجميع المدن داخل المغرب وخارج المغرب. هذه الاميرة، وكاين هذا البروكار حتى هو، هذا راه مصورتوش مزيان ولكن مباشرة راه كيبان احسن. هذا البروكار تاع الريشة، حاجة زوينة حتى هو، اللونات حتى هو فيه زوين، فيه الخضار فيه البيج. هاد البروكار ديال الريشة بالصم، هذا كيدير 75 درهم، الثمن ديالو 75 درهم. اللونات كلهم فيه زوينين، غير التصوير ما صورتوش مزيان. فيه البيج بالكرونه، فيه البيج في البيج، فيه الخضر ملكي، اللونات كلهم زوينين. وكاين هذا حتى هو، هذا البروكار هذا كيدير 60 درهم، كيدير 60 درهم، شي حاجة زوينة. فيه 3 pièces. وكاين هذا المطروز هذا حتى هو، هذا كيدير حتى هو 4400. اللي عجباتو شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب، يعطيني العبار ديالو، بغاني نخيط ليه نخيط ليه، بغاني نصيفط ليه غير الثوب نصيفط ليه غير الثوب. ومرحبا بالجميع. بالنسبة لهاد البروكار هذا كيدير 90 درهم، هاد البروكار هذا كيدير 90 درهم. هاد المبره هذا كدير 120 درهم، بحال ديك الاولى اللي صورت لكم، بحالها هي كدير 120 درهم. كاين هاد المطروز هذا، المطروز هذا كيدير 200 درهم. حتى هو فيه لوينات زوينين، فيه الازرق، فيه البيج، فيه داك الخضير. عجباتو شي حاجة في هذا المطروز يتواصل معايا في الواتساب، نخلي لكم النمرة. وبالنسبة للناس ديال كازا حنا كنتواجدوا في المسيرة. وكاين هذا البروكار هذا كيدير 45 درهم. اللي بغى شي تفريشه ولا شي موديل يتواصل معايا في الواتساب، راه نصيفط ليه التفريشه كيفاش كتجي في اي موديل، لا بالنسبة للبروكار لا بالنسبة للمطروز. هما اللونات اللي في هذا البروكار، فيه الزرق حتى هو كيجي زوين في التفريشه، فيه البيج، فيه هاد ال turquoise، وفيه هاد اللون الاخضر، اخضر ملكي. اللونات كلهم زوينين والتفريشه كتجي زوينة، واخا الثمن شوية ناقص ولكن تفريشتو كتجي زوينة. فيها الترابي حتى هو اخضر ملكي وال turquoise وال beige وال bleu roi. اللي بغى التفريشه نخيطوها ليه، اللي باغي الثوب راه نصيفطوه ليه، توصل داخل المغرب وخارج المغرب. وبالنسبة للناس ديال كازا حنا كنتواجدوا في المسيرة. كاين هاد المطروز حتى هو كيدير 200 درهم. اللي بغى شي تفريشه مرحبا. هما اللونات اللي فيه. هاد المطروز هذا ما بقاش فيه بزاف، بقات شي حاجة قليله. هادو هما اللونات اللي فيه، الثمن ديالو راه 200 درهم. اللي بغات شي تفريشه مرحبا. المخدة كتجي فحال هكا، واما اللي بغاها كلها مطروزه، اللي كيبغي ينقص شوية راه كتجي كيدير غير نص simple ونص مطروز باش كيقتصد شوية، ما كتجيش تفريشه غالية. المهم الا عجبت شي حاجة راه يدخل عندي الواتساب ونصيفط ليه الموديلات ديال الخياطة والموديلات ديال الصالونات، ومرحبا بالجميع. ونتمنى هادشي اللي كنحط لكم يعجبكم.